وخلال أي ساعة رايح على المستشفى؟ 10 الصبح، ما في عندي عمليات. نيالك، أنا 8 قبل الظهر. يلا سرب على النوم. شو الرقم هيدا؟ 01، رقم غريب شوي. الو. الو، انا نور. نور؟ بكي شي؟ في شي؟ خايفة كتير، مش عم بقدر نام، خايفة على ابني واخواتي، خايفة على البابا، خايفة على الكل. ما تخافي، عبكرة رح زبط كل القصة. ومن هلأ لعبكرة شو بعمل؟ رح موت من الخوف. سكري، جاي لعندك، bye. ولك شو جاية لعندها؟ ما بعدنا عم نحكي انه الجماعة بيكونوا عم بيراقبوك. ما تخاف علي انت، انت فل وما تخاف. يا زلمة انت ايمتى رح تتغير؟ كل ما كبرت كل ما جنيت؟ انا مش رح اتغير لموت، هيدا انا، اللي عجبه عجبه، اللي ما عجبه الله معه. الو الو، مين؟ ليش مش عم تحكي؟ لشو اتصلتي إذا مش مسترجية تحكي؟ إذا جيت لعندك فتحت الباب ولقيتيني واقفة قدامك، شو بتعملي؟ شو بتعملي ماما؟ ما بعرف، ما بعرف شو رح تكون ردة فعلي، ما بعرف. أنا رح أجي لعندك ورح أوقف قدام باب البيت وأنت اعملي اللي بدك إياه، بس أنا رح أجي لأني اشتقت لك. روبي، ليش يا بنتي؟ ليش؟ انتبهي على حالك ماما. روبي طمنيني عنك، انتي وين؟ رح اشوفك قريبا. bye ماما. روبي، روبي، روبي.